اكبر الله اكبر. انطلق بالطياره. عم احمد الاشهر على السوشيال ميديا، وهو اللي اخترع الطياره وسافر بيها الغردقه وسافر بيها اسكندريه. عم احمد الراجل المحترم، بلدياتنا من محافظه قنا من صعيد مصر، عشان الصعيد قادر يعمل كل حاجه، مش متوقف على حاجه معينه، ومش مخلي اي حاجه اللي هي تعجزه، لا بالعكس انا استمر في اللي انا فيه. عم احمد النهارده جينا له مخصوص عشان خاطر يورينا فكره الطياره دي معموله منية. وازيك عم احمد، ومشرفنا ومنورنا. الله يبارك فيك. تفضل عم احمد. ما اقول لك انت شفتها طبعا كثير يعني. دي ما رحت الدفعه ممكن تمشي 50 كيلو في الساعه. هي يا عم احمد على حسب الهواء. حديث السوشيال ميديا دروك الطياره بتاعت عم احمد الصعيدي. عم احمد احنا قبل ما نطيروا بالطياره وقبل ما نجربوها لازم تاجي على الكابينه. الكابينه طبعا كلها اعمال هاند ميد يدوي. ايوه ما جابش حاجه من برا ولا الف لها حاجه من مصانع والكلام ده كله. عم احمد بدماغه عرف يصمم الطياره والتصميم الخارجي بتاع الطياره. من الناحيه الثانيه وري الشكل بتاع. حتى عم احمد انت عامل لها دينامو هنا. ده دينامو ده ولا ايه؟ بدل ما اشغل مروحه اللي ورا يعني تمشي من الموتور اللي قدامي ده زي ما انت شايف. ده الموتور ده عباره عن ايه؟ موتور يشدها يعني. عشان خاطر المروحه وعشان خاطر اهالينا بتشتكي من موضوع المروحه الخلفيه. عامل الموتور الجديد اللي احنا شايفينه ديتي، فاتضح انه الموتور ديتي آلة جر غير المروحه الخلفيه اللي هي بتطير على البلد يعني. على الطرق. هو شغلها وسط البلد يعني عشان العيال ما تتعورش من المروحه اللي ورا يعني. حتى عم احمد عامل لها فانوس امامي. يعني نفس تصميم الطياره بالضبط. عشان بقول لكم السعاده يا اخواننا ما بتغلبش على حاجه. الصعيدي حط دماغه في حاجه بيعملها. طب ايه الهدف يا عم احمد؟ والله هدف قلت بدل مركب مع حد يعني السواقين زي كده خدت على ايه الحاجه اللي اعملها بنفسي يعني. كان معايا موتوسيكل الاول كان يتعبني زي كده وما اروحش مسافات بعيده يعني. الموتوسيكل مثلا ما يقدرش يروح مسافات بعيده. وقت اروح اي مكان يعني. رحت قبل كده اسكندريه مثلا، ورحت الغردقه مرتين برضه. المكان اللي يعني انا عندي صبر يعني شويه، ما احبش الاستعجال يعني. عم احمد بنسالوه ايه الغرض من الطياره الهليكوبتر بتاعتك. عم احمد قال عشان خاطر ازمه المواصلات وعشان خاطر قرف المواصلات، فانا اعمل حاجه بديله ان انا اروح براحتي شغلي، اروح براحتي اي مشوار. طبعا المواصلات زي ما احنا عارفينه. عم احمد استسهل الطرق بدماغه وذكائه، عرف يعمل مركبه لنفسه يسافر بيها اي مكان. وزي ما ذكر عم احمد دروكيتي انه سافر بيها بالفعل اسكندريه وسافر بيها الغردقه. احييك يا عم احمد على فكرتك الجميله دي، وارجو من اي حد جواك فكره لازم تشتغل عليها ابو عمو، ما تسكتش. عم احمد من امكانيات بسيطه قدر يعمل طياره هليكوبتر زي ما حضراتكم شايفين وزي ما حضراتكم هتشوفوها وهي بتطير دروكيتي. الله اكبر الله اكبر. انطلق بالطياره. الله اكبر عليك يا عم احمد. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. بس يا عم بس.